عليكم أعزائي التلاميذ. إذا هذه الحصة غادي نديرو ما مفهوم لو موفمون ريكتيليني. إذا شكون هو الموفمون ريكتيليني؟ بكل بساطة لا ديفينيسيون ديالو هي سي ان موفمون دون لا ديريكسيون ايت اون دروات. يعني فاش يكون عندنا واحد الحركة عندها لا ديريكسيون ديالها الاتجاه ديالها عبارة على مستقيم، عبارة على اون دروات، كنقولو هذاك سي ان موفمون ريكتيليني. اوكي، إذا بحال مثلا واحد الحركة على هذا الشكل هذا. إذا مثلا هذه الحركة هذا او، هذا اي، هذا اي، ياك؟ هذا لاكس دي زيكس مثلا، ياك؟ وهنا النقطة ام تتحرك، كانت ام ان هنا، شوية ولات هنا، ام جوج، شوية ولات هنا، ام تخوا. إذا النقطة ام تتحرك في واحد لاكس اللي هو في لاكس ديال دي زيكس فقط، غير في واحد لاكس او اكس. إذا لو موفمون ديالها عبارة على واحد اش، على ان دروات، عبارة على مستقيم. إذا هذه كنسميوها حركة مستقيمية، سي ان موفمون ريكتيلين. إذا إلا بغينا نكتبو مثلا ام في واحد لو طون تي، لو فيكتور بوزيسيون ديال ام هي او ام، اش غادي يساوي؟ غادي يساوي واحد الاكس، اكس فوا فيكتور يونيتير. إذا هذا هو لو فيكتور بوزيسيون ديال ام فاش ان موفمون ريكتيلين. هكا تنكتبو toujours dans un mouvement rectiligne, le vecteur position s'écrit sous cette forme. Ok? Très bien. D'abord, on va dire le vecteur vitesse. V de M, on va D de OM sur D de T, tu sais, oui, H, et il y a T de X sur D de T phi I. Ah, là, X point phi I. Très bien. Et dans le cas le vecteur vitesse في الموفمون ريكتيلين. بالنسبة لاكسيليراسيون A تنكتبو هي دي دو في سور دي دو تي اللي تتساوي كذلك اش لا ديريفي سكوند. لا ديريفي سكوند ديال هادي هي دي دو كاري سور تي اكس دي تي كاري في اي اللي كتساوي كذلك اكس دو بوان في اي. صافي. إذا dans un mouvement rectiligne, le vecteur position s'écrit sous cette forme x fois i, v x point fois i, et a l'accélération de ce mouvement x de point i. هذا إلا كان عندنا في لاكس x. إلا كان مثلا عندنا ان موفمون ريكتيلين في لاكس y، كلشي تنعوضوه ب y، و m غادي تكتب هي y في g، لي فيكتور يونيتير ديال لاكس y. هادي غتكتب y بوان في g، وهادي y دو بوان في g. إلا كان في لاكس z نفس الشيء، z فوا k، z point K, z de point K. فقط. مفهوم؟ Très bien. D'abord, غادي ندوزو لما نفهموه لو موفمون ريكتيلين يونيفورم. موفمون ريكتيلين يونيفورم. في هذا الموفمون ريكتيلين عندنا جوج حوايج. عندنا لو موفمون ريكتيليني يونيفورم، وعندنا لو موفمون ريكتيلين يونيفورممون فاريابل ou bien varié. إذا غنبداو باش بلو موفمون ريكتيلين يونيفورم. Le mouvement rectiligne uniforme. Toujours, ديما ملي تسمعوا موفمون ريكتيلين يعني مستقيمي، يونيفورم يعني لا فيتاس ديالو تتساوي واحد لا كونستونت. صافي، تتساوي اون كونستونت. لا فيتاس إلي كونستونت. Toujours, lorsqu'on attend un mouvement rectiligne uniforme, c'est-à-dire la vitesse égale à une constante. La vitesse est constante. Très bien. Et là, c'est quoi? Dans le mouvement rectiligne uniforme, la vitesse h, la vitesse, ça oui, واحد fait 0, اللي هي constante. إلا كانت la vitesse constante, l'accélération, اللي هي la dérivée ديال la vitesse, غادي تكون تساوي صفر. حيت لا ديريفي ديال اون كونستونت هي زيرو توجور. صافي. هادو هما جوج حوايج اللي تيمكنونا باش نعرفو ان موفمون ريكتيلين الا كان يونيفورم. حاجه اخرى كيطلبوا منكم، تيقول لكم تروفي لي زيكواسيون اورير دو سو موفمون. لي زيكواسيون اورير ديال هاد لو موفمون هذا. إذا باش نلقاو لي زيكواسيون اورير خاصنا نلقاو
x en fonction du temps. صافي la position ديال النقطة M بدلالة لو طون بدلالة t. إذا غادي نبدا أنا من هنا صافي v تساوي اون كونستانت تساوي في زيرو ياك. إذا إلا حيدت أنا هاد لو فيكتور إلا حيدت هادي ما رديتهاش من الاتجاه رديتها غير في لا نورم في غتساوي واحد في زيرو ياك. شكون هي في؟ هي دي دو اكس سيغ دي دو تي تساوي في زيرو. هذا اش تيكافئ ياك. إذا أنا إلا بغيت غير اكس مشوية عليا. إلا بغيت أنا إكس خاصني ندخل هنا لانتيغرال وندخل هنا لانتيغرال مع الديريفي كتحيد كتبقى لك غير إكس دو تي ياك تساوي لانتيغرال ديال اون كونستانت بارابور ا تي دي دو تي ياك هي اش هي في زيرو تي بلس واحد لا كونستانت أخرى نسميوها سي. واش واضح؟ إذا هكا تنكتبو اش لي زيكواسيون أوغيل. دابا خاصني نلقى هاد لا كونستانت سي شحال تتساوي. باش نلقاها خاصني نلقاها باش بلي كونديسيون انيسيال. نقولو ا تي ايكال زيرو اكس في تي تساوي صفر. مثلا داك اكس في تي ايكال زيرو تنسميوه حنا اكس زيرو صافي. وغادي نجي نعوض هنا في الزيرو اكس في تي ايكال زيرو في زيرو في زيرو مشات غتولي زيرو زائد سي. اذا سي تساوي اكس في تي زيرو اللي هي اكس زيرو. إذا ليكواسيون أوغير دو موفمون إكس دو تي غادي تكتب على الشكل في زيرو في تي بلس إكس زيرو هو الوضعية فين انطلقنا فاش كانت تي تساوي صفر. فاش يلاه بدينا تنحسبو لو طون صافي هادي إكس زيرو. إذا هكا تتغير الموضع ديال النقطة إم ديال واحد النقطة كيلكونك إم إلا كان عندها أن موفمون ريكتيلين يونيفورم. ليكواسيون أوغير كتعطينا كيفاش كيتغير لا بوزيسيون ديالها بارابور او طون فقط. تري بيان مزيان. غادي نمشيو دابا لان موفمون. إلا سمعتو ان موفمون ريكتيلين يونيفورممون فاريي. إذا غادي نمشيو لثاني مرحلة اللي هي ان موفمون ريكتيلين يونيفورممون فاريي. يونيفورممون varié. Il a سمعتو un mouvement rectiligne uniformément varié, c'est-à-dire هنا l'accélération du mouvement égale 0 égale une constante عفوا تساوي une constante صافي. très bien. إذا إلا كانت l'accélération c'est une constante ياك اش غادي يكون؟ إذا a تساوي une constante ياك نسميوها حنا ا زيرو مثلا ماشي مشكل. شكون هي ا؟ اذا هنا خاصني نلقى اش؟ نلقى لي زيكواسيون اوغير دو موفمون. اذا trouver les équations horaires. les équations horaires غادي عاوتاني ندير شكون هي ا هي دي دو في سور دي دو تي تساوي ا زيرو ياك. إذا أنا بغيت أنا في أش غادي نلقى في هي أش أ زيرو ولا أ بحال نخليوها نيت أ صافي ماشي مشكل. أ سي اون كونستونت في هذه الحالة. السلام عليكم. إذا في خاصني ندخل الانتيغرال هنا وندخل الانتيغرال هنا بارابور أو طون بطبيعة الحال. إذا أنا دخلت الانتيغرال لهادي غادي تحيد لا ديريفي غتولي في دو تي تساوي أ دو تي الانتيغرال ديال اون كونستونت الانتيغرال ديال مثلا 5. شكون هي الانتيغرال ديال 5 بارابور دي اكس؟ هي 5 اكس. الانتيغرال مثلا ديال 7 بارابور دي دو تي هي 7 تي. الانتيغرال ديال ا بارابور دي دو تي هي ا تي. واش واضح؟ يعني نفس الشيء درنا هنا الانتيغرال ديال ا بارابور هنا او طون دي دو تي ياك هنا دي دو تي هي اش؟ هي ا تي صافي. واضح؟ تري بيان. غادي نجي ا تي بلس اون كونستونت ديما كنزيدو واحد لا كونستونت نسميوها سي بريم. واضح؟ هاني لقيت اش ليكواسيون اوغير دو لا فيتاس. خاصني نلقى ليكواسيون اوغير ديال اكس صافي. اذا شكون هي في هي دي دو اكس سور دي دو تي تساوي اش؟ تساوي ا تي بلس سي بريم. ندخل عاوتاني الانتيغرال هنا ندخل الانتيغرال هنا غتولي اكس دو تي
L'intégrale de AT هي 1 demi AT au carré plus C prime phi T plus واحد 6 secondes صافي واحد une constante أخرى. نجي لهنا نكمل غنكتب. إذا إلا بغيت نلقى أنا شكون هي هاد سي بريم غادي نلقى غير من هنا A T égale 0 ياك في الكونديسيون إنيسيال T égale 0 V de T égale 0 اش غادي تساوي هي في 0 ياك نسميوها في 0 اش غادي تساوي من انطلاقا من هاد المعادله الزمنيه ا في 0 مشات غتبقى هي سي بريم. اذا سي بريم تساوي في 0 انا لقيت سي بريم غنعوض غادي في 0 غادي نلقى دابا سي سكوند عاوتاني ا تي تساوي 0 اكس دو تي تساوي 0 تساوي اكس 0. اكس 0 هو الموضع فاش يلاه بدينا في اصل التواريخ اصل الزمن. اكس 0 تساوي 1 دومي ا في 0 مشات زائد سي بريم اللي هي في 0 في 0 مشات زائد غتبقى لكم هي سي سكوند صافي تنعوضوهم هنا. اذا تنلقاو ليكواسيون اوغير du mouvement rectiligne uniformément varié égale à 1 demi a t carré plus c prime هي في 0 t plus c seconde هي x 0 صافي très bien. إذا هذه هي l'équation d'un mouvement rectiligne uniformément varié. إذا حتى لهنا تنكون سالنا هادشي اللي عندنا في هاد الحصة هادي. الحصة الجاية غنديرو لو موفمون سيركولير عاد ندوزو لي لوا دو نيوتن إن شاء الله. شكرا على حسن انتباهكم.